كيفك؟ اهلا، صحتكم؟ كيفك؟ مرحبا. ينعاد عليك. يا سيرج يا بطل. انا بلو، انا بلو. العائلة الحلوة يا رب. بابا وماما. اهلا بسهر ملياس، اهلا بربيع. الجديد اكيد احسن من القدام الفاسدين. هيدا طنط نقاش كثير طويل. هيا خلينا ناكل. جابي ريتا please بلا سياسة اليوم. امي صار لها سنتين عم تجرب تجمعنا على طاولة الغداء، والسنة هيدي تزبطت معها. صار له سنتين مش فايت على بيتنا، ليه؟ ليه؟ اختي حسيتك مش على بعض، في شيء؟ شو بيي عم تقبض رشوة؟ كل واحد بيع حمص على البلدية صار رشوة؟ انا خربت لنا العيد بعمرك. خلص خلينا نكشف ونحكي على المفضوح يعني. من بعد ما عرفت كل مشاكل العالم شو بدك تيجي تربينا؟ فوتوا معي تشوف. يا وين؟ ليه غريك؟ كيف هيك بيهجم؟ شو انت خايفة تتبشري؟ غيرني. شبكن؟ ليه مكهرب الجو هيك؟